بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بصوا يا جماعة، أي صفحة مكتوب عليها مفيد باريس أصول يتقي الله عز وجل ويقفلها. واللي عايز يزعل يزعل، اللي يزعل من الحق يزعل. احنا مفيد باريس حذرنا منه من كام سنة وقلنا محدش يروح مفيد باريس، والناس اللي بتسوق لمفيد باريس عارفة الوضع هناك شكله عامل ازاي، ومع ذلك بتسوق. واللي أسوأ من الناس بقى اللي بتسوق لمفيد باريس المحافظة لما من كام أسبوع كده كانت فاتحة اللي عايز ياخد 25 فدان في مفيد باريس يجي ياخد ومش عارف بإيه وكلام فاضي كده. مفيد باريس يا جماعة وضعه كارثي، واللي راح هناك هيأيد كلامي، مفيش فيه جدال. مفيد باريس كارثة من كوارث الوادي الجديد، وكل اللي راح هناك فشل. مفيش واحد راح مفيد باريس ونجح في المفيد كله. من كام سنة كده لما أنا عملت فيديو من حوالي 3 سنين، لقيت في شركة بتسوق لمفيد باريس، شركة مشهورة وشغلها لبس كله بلا استثناء. المهم اتصل عليا صاحب الشركة وكان أول مرة أكلمه. السلام عليكم. وعليكم السلام. هو حضرتك رحت مفيد باريس قبل كده؟ وازاي بتتكلم على مفيد باريس بالطريقه ديت، وانت اتقي الله عز وجل في الكلام اللي انت بتقوله ومش عارف ايه وايه وايه وايه. اقسم بالله العظيم بعد المكالمه دي من اسبوع ل10 ايام، مش فاكر بالظبط عشان القسم اللي انا قسمته، مسافه بس كام يوم، يعني هم كام يوم، الارض اللي هو كان واخدها وبيقطع فيها للناس غرقت، البحيره جت عليها وغرقت، ولم عزله ومشى. وحصل بينه وبين الناس مشاكل، والله اعلم المشاكل دي اتحلت ولا ما اتحلتش، مش موضوعنا يعني. لحد الاسبوع اللي فات في اراضي بتغرق في مفيد باريس. انا رحت مفيد باريس الصيف اللي فات، اقسم بالله العظيم اني ما شفت فدان مزروع في المفيد كله. ويقعد بقى يقول لك ري نيلي والبحيره وكم مليار متر مكعب ومفيش فدان مزروع. ومعظم الأراضي اللي موجودة حوالين البحيرة لا تصلح للزراعة، وحط تحت دي 50,000 خط. أنا ما شفتش غير مساحة واحدة بس هناك اللي تصلح للزراعة، بينها وبين المفيض كام كيلو قطار يعني هم المساحة ديت، ده اللي أنا عارفه إن دي عايزة مستثمر كبير، مستثمر كبير يدخل على المساحة ياخدها ويخش يعمل بقى محطات رفع وترع ويشتغل. وده هتبقى مكلفه جدا، ولذلك ما ينفعهاش غير مستثمر كبير. وحط تحت مستثمر كبير دي يعني مش المشروع ده عايز مليارات، مش عايز ملايين. الملايين ما تقضيش مصلحه في مفيد باريس عشان يمين ربنا. بس انا ارض ما شفتهاش بعيني. انا وانا داخل قابلتني عربيه اللي هي اللي بتشيل البرسيم الحجازي دي، الدبل، الشفر الدبل الكبيره دي، محمله طماطم. مين ده يا جماعه؟ قال لك ده في واحد جوه كده الناحيه التانيه كده واخد مساحه ارض وما شاء الله مزروعه طماطم ويطلع طماطم 10 على 10. ده اللي انا شفته قدام عيني. كل البيفيتات اللي موجوده في المفيد باريس كانت واقفه، ما فيش فدان تحتها مزروع. الاراضي اللي بتروي غمر هناك كلها ما فيش فدان مزروع. والناس هناك بقى حالتها بؤس البؤس. بص بقى حته بؤس دي، قول البؤس دي لحد ما السحور يجي. بؤس البؤس بصراحه. واقسم بالله العظيم اللي بيتوه هناك ممكن يموت. يعني انت لو دخلت مدقه غلط ومعكش عربيه والله العظيم تموت هناك. واتقالت لي، بس مش حد مات هناك، اتقالت لي واحد، احنا نزلنا بعد ما لفتنا كده، نزلنا بقى نتوضى كده من البحيره بقى كده ونغلبط كده في الميه شويه، اسف في اللفظ يعني. وفجلنا ناس وبرضه دخلوا اتوضوا عشان كنا ساعتها هنصلي العصر سوا، حاجه زي كده. فقالوا ده احنا في سواق عربيته غرزت، هو وتبع معاه او صاحب ارض الله اعلم، 2 يعني، عربيتهم غرزت في مدق جوه كده. بيقولوا والله العظيم لحقناهم على اخر لحظه، كانوا هيموتوا، معهمش ميه، واخد بالك، وماشيين في مش المنطقه مش معروف لها معالم. مفيش يا جماعه، مفيش اي وسيله من وسائل المعيشه هناك خالص. مفيش.
ده غير الطريق بتاعها، انك تطلع من الخارجه تروح مفيد باريس دي لوحدها مأساة. واللي راح مفيد باريس عارف الكلام ده كويس، وانا ما اعرفش اللي مشى على الطريق ده وراح هناك وخد ارض ازاي، كان عقله فين حته انا ما اعرفش. ولذلك احنا بنقول 50 مره يا جماعه يا تجار اراضي، يا جماعه يا سماسره، يا جماعه يا اصحاب شركات، انتم امناء. الناس هنا الناس بتيجي ما تعرفش حاجه، الغريب اعمى ولو كان بصير. دي تتقال في الوادي الجديد بالظبط. وقلت لكم قبل كده عتاوله الفلاحه في الدلتا لو جه هنا نضحك عليه، بيضحك عليه باسهل ما يمكن. اي حد عايز يضحك عليه يضحك عليه، وهو جاي سبحان الله الغريب اعمى ولو كان بصير. فاللي مشى على الطريق ده هو بعربيه وراح اشترى هناك، انت عقلك كان فين اصلا؟ انت عقلك كان فين؟ انت عقلك كان فين؟ فالشاهد من الكلام، انا سمعت بقى والله اعلم مؤخرا ان المحافظه وقفت الحجز في مفيد باريس، ودي حاجه كويسه جدا، ويا رب تنام موقفاها، ويا رب تلغي المشروع ده اصلا. ويا ريت يا ريت الدكتوره حنان ما تعملش زي اللي هو الزمرلوط في الحته دي. يا ريت يا جماعه اقسم بالله العظيم يا رب، عشان خاطر الناس ظهرها اتقطم، والله العظيم الناس ظهرها اتقطم. يا ريت المحافظه تعمل استبدال او استعواض بقى للناس اللي دفعت فلوس في المفيض وما نجحتش هناك وما كملتش، يا ريت. لان المشكله من عندكم انتم مش من المستثمر. في مفيض باريس اللي فشل بسببكم انتم مش بسبب هو. انا متاكد من حاجه زي دي. انا لما رحت هناك لقيت برضو المحافظه عامله، لقيت مبنى كده معمول، والمبنى دوت قالوا لك ده المحافظه هتعمل محطه رفع هنا، ومحطه الرفع هيعملوا لها ترع ويطلعوا ميه توصل للاراضي. والله العظيم يا جماعه الارض هناك لو هتطلع شهد يبقى غلطان اللي يروح هناك برضه. مفيش يا جماعه وسيله للمعيشه اصلا خالص، مفيش عيشه هناك اصلا، مفيش يا جدع ايه ده؟ فالله المستعان. يعني الجماعه اي حد يشوف قناه بتسوق لمفيد باريس او مكتوب عليها مفيد باريس، انا بقول اهوت وكلام هيزعل الناس، بس احنا عايزين الحق وعايزين المصلحه العامه هي اللي تمشي. اي حد بيسوق لمفيد باريس، اي حد على صفحته مفيد باريس، بلغ عن الصفحه. انا بقول لك بلغ عن الصفحه. الصفحه دي لازم تتقفل. ليه؟ لانها ضرت ناس كتيره وخربت بيوت ناس كتيره. كل اللي راح المفيد بيته اتخرب. وزي ما قلت لكم قبل كده اللي هو الزمرلوط ادى للناس فتره سماح سنه، مش سنتين زي عندنا مثلا زي بقيه المحافظه، لا مفيد باريس سنه. واقسم بالله العظيم على كلام الناس اللي قابلوني في المحافظه ان اللي هو الزمرلوط بعد 9 شهور سحب الارض منهم وهم شغالين فيها وبيجهزوا فيها. ومفيش يا باشا فلوس، انت فلوسك دخلت المحافظه كل سنه وانت طيب. واداها المستثمرين تانيين وهم واقفين كده. تخيل بقى انك واخد ارض صارف عليها ملايين وبتجهز فيها، وفتره السماح ما خلصتش، واللي هو الزمرلوط جاب مستثمرين تانيين ودخلهم على الارض، والناس استلمت الارض واشتغلت. لا ده عنده ضمير ولا ده عنده ضمير. انك تنزل على ارض كده راجل شغال فيها والمحافظه خربتها لك، وانا واخدها بقى من المحافظه والمحافظه تديها لك وانت تاخدها منه، يبقى انت راجل اصلا ما عندكش ضمير ولا عندك دين في المساله دي. فمفيد باريس امنع اي حد يا جماعه، اي منشور بيتكلم على مفيد باريس خش وعلق عليه. اي حد بيكلمكم يا جماعه مفيد باريس اخباره ايه ولا كلام من ده، قولوا له اخباره زفت وطين وقطران، محدش يروح مفيد باريس. الله المستعان. وياما مستثمرين كتير راحت، في مستثمرين كبار راحوا ولهم فيديوهات مشهوره على النت كتير ان هم راحوا، وبعد ما راحوا اراضيهم غرقت واتخرب بيوتهم. بس فعشان خاطر احنا طولنا في الفيديو كتير. يلا السلام عليكم.